السلام عليكم، معكم مؤسسة زيني حسين للاستيراد والتصدير. معنا اليوم ماكينة لصناعة المواد السائلة، تخدم الفلاش، تخدم المايونيز، تخدم الموطارد، وتخدم شامبوان، أي مادة سائلة. وقدرة الإنتاجية تاعها تخدم 60 حبة في دقيقة، سهلة الاستعمال. وحنا رانا فاتحين في la zone تاع عين رنات، المقر تاعنا في la zone عين رنات توال مطار سطيف، وعندنا مقر اخر في حي بوسكين. خويا كشما انسان عنده استفسار خويا والله حاب يتصل بنا نعطيوه معلومات اكثر، وشكرا. عزي إيماني لفظي قرآني، عزي إيماني لفظي قرآني، وسلوكي أدب رب رباني، وسلوكي أدب رب رباني. الصدق شعاري في كل أموري، لا يرضى أبدا بالزور ضميري. الصدق شعاري في كل أموري.